مثل هيدا اليوم كنت منتهية بهالوقت العملية تاعت الاقتحام الجيش السوري لقصر بعبدة. هيدا اليوم أنا ما بنساه بحياتي، هيدا اليوم المشؤوم على المؤسسة العسكرية اللبنانية، هيدا اليوم يلي انهان فيه العسكر اللبناني والضابط اللبناني والبدلة اللبنانية، هيدا اليوم يلي قائد جيش بيهرب وبيترك جنوده بأرض المعركة، هيدا اللي ترك مرته وبناته لا يؤتمن على بلده. شفنا البلد شو صار فيه انهار. الأيام ما بتنسى لحظة اقتحام علي دوبا القصر وقال وينه وينه ميشيل عون، وينه الحرامي ترك نسوانه وهرب. هيدا فعلا يوم عار كان، وهو قال بتمه، ما نحن اللي قلناها، نحن صرنا نخبي العسكر، الجرحى العسكر كنا نغير لهم ثيابهم لحتى نحميهم للعسكر اللبناني من السوريين. السوريين يوقفوا سيارة الإسعاف ليتأكدوا هيدا عسكري سوري عسكري لبناني، نقول له لا جريح مدني، لحتى ما هيقربوا وياخدوه أسير مثل ما شفنا الأسرى اللي أخدوهن. ما بنسى منظر وقت شفت أحد العساكر السوريين حاطط جزمته على رقبة ضابط لبناني، وجيت بدي اطحش احميه، تاع الصليب الاحمر بيعمل لي بتمه انه لا ما تفوت ما تحكي، بقتلونا كلنا. هيدا هو ميشيل عون العار، ميشيل عون الجبان، ميشيل عون شو بده الواحد يحكي عنه؟ شو بده يحكوا عنه بعد؟ يعني بنتذكر ايام ما بتنسى فعلا، هيدا اليوم ما بينسى.